دوايع بالوضع السابق. تقدر ترجع له سيد؟ مستحيل اقدر ارجع بعد. خلي نشيل ذولا الجهال ويانا. وقف السيارة. ما نقدر نعوف المكان وحتى على ابويا. ليش هو وين بابا؟ دواعي شافونا. اثنين شرطة جوال. تعرف تقاتل؟ أنا ما أعرف أنتم منو. احنا الزلم اللي قتلنا كتالة عمك. باوع منيح رح اتعلم بسرعة. ارفع سلاحك لي فوق وخلي عينك لي فوق دايما. فريق SWAT نشوفكم تروحون وترجعون بالمدينة، على شنو تدورون؟ جماعة SWAT قلنا كلكم ميتين. شنو مهمتكم؟ هاي المنطقة كلش خطرة، الدواعش يقدرون بأي لحظة يبنون طريقة فيها. مهمة كنا رايديها، مهمة أنا خططت لها. لازم نهجم عليهم وحدنا. صرنا قريبين سيدي. ديروا بالكم! العراق بلا صدام والغرب ارهابيين محتاجين كل فرقه. روح قاتل! أنا ما أعرف وين رايحين، ما أعرف شنو مهمتنا، ما أعرفك، ما أعرفكم كلكم. ليش أسمع كلامي؟ إحنا زلمة زينة.